الشاعر أبو رعد القطنه. قايد علي قال يا رامي تحكر وسط، قل اترك البندقة والهمجمة والنخيل، ما يحمل البندق إلا من قبا واستحق، ما هي من جا ولا من سار أو الحبيب. وذيك سرحان ما تلغب عليها القطط، والزمزمية كذب من قال تسقين حيل، يا أصحاب ما يكفي التجريح عيب الغلط، ما يقبل الحر نزل مستواها الحقيقي. يا أصحابنا يكفي التجريح عيب الغلط، ما يقبل الحر ينزل مستواها الحقيق. وحنظله خالد الرعي كفاية سخط، يا مسمري ابن محسن ليش هذا الخبيث. وحنظله خالد الرعي كفاية سخط، يا مسمري ابن محسن ليش هذا الخبيث. ماذا جرى ما هي اسباب الجفا والغلط، حرب الكلام انتشر كل بيكشف كشيف. ماذا جرى ما هي اسباب الجفا والغلط، حرب الكلام انتشر كل بيكشف كشيف. خافوا من الله في شعب كامل سقط، واصبح مكبل بيتحكم عليها اللقيط. خافوا من الله يكفي شعب كامل سقط، واصبح مكبل بيتحكم عليها اللقيط. قولوا علي ويش هذا البلبله والعبق، ويش السبب نوروني لجل بدخل وسيط. قولوا علي ويش هذا البلبله والعبق، ويش السبب نوروني لجل بدخل وسيط. اقضي على دابر الفتنه وحط النقط، ما دام والراس عايش كل حاجه بسيط. اقضي على دابر الفتنه وحط النقط، ما دام والراس عايش كل حاجه بسيط. وحنظله حر حسب الجدوله والخطط، صوته بكيفه ينزل كل ساعة شريط. وحنظله حر حسب الجدولة والخطط، صوته بكيفه ينزل كل ساعة شريط. واللي على قولكم يشعر مقابل زلط، ولهجته حسب مسمعكم تقولوا خليل. واللي على قولكم يشعر مقابل زلط، ولهجته حسب مسمعكم تقولوا خليل. مش عيب لو غير اللهجة وبدل وحط العيب معروف، لا داعي لكثر الخليل. والشوم واللوم والمنكر على من زبط أرضه وعرضه متبجح لسانه سليم. والشوم واللوم والمنكر على من زبط أرضه وعرضه ومتبجح لسانه صليط. كالآنسي والصلاحي ذي غلط واختبط، يجرح تبريرها الواهي سياسي نشيط. كالآنسي والصلاحي ذي غلط واختبط، يجرح تبريرها الواهي سياسي نشيط. يا شعب ملجا والعاري كفاية تغط، الكل شبعان وانت ما شبعت المطيب. يا شعب ملجا والعاري كفاية تغط، الكل شبعان وانت ما شبعت المطيب. يا اصحاب ما يكفي القتله وشرب النغط، وقفه مني صوتكم كل واحد ربيب. ومطلبي منكم اسبوع واحد فقط، مهله قد بايسكم كل مرضي قشيب. سلامتكم.